يا اخي هوي، نحن كساح كده قاعدين نتكلم، موجودين في الميديا، نقول الحقيقه، بس خليه يشاهدوني 10 انفار، خليه يشاهدوني 15 شخص فقط. انا بجي بقول الحاجة اللي انا بعرفه في عقلي انا، وفي المستقبل بيحصل شنو. اذا كانت دعم اتصل تليفون بس للقيادات، قال لهم سلام عليكم يا قيادات بتاعت الجيش، مرحب، قاعدين في حي الجامعة، اي سلموا الياتكم ده كله اللي عندكم ده ونخلوكم تمشوا، اذا ما كده ما في لكم مفر تطلعوا. وحلفوا قالوا لازم تسلمونا القيادين بتاع الفرقة للناس المشتركه. ها يا زول، ناس المشتركة قال لهم ما في كلام زي ده، نحن ندق معاك كده لما نمشي. قال لهم كل ميليشيا الدعم جابوا قواتهم ردموا بخادي. انت عارف ناس المشتركة عملوا كيف؟ دقوا باللي فاتوا، باللي احمر كده فاتوا، طلعوا من هاي الجامعه، مشوا الجبال، من الجبال من هناك ماشيين ماشيين، والله بمشوا اي مكان ميليشيا الدعم بمشي كده بجوا راجين، بمشوا كده بحصلهم بجوا راجين. قوات الشعب المسلح دي وما المشتركة طلعوا رجاله كده طلعوا. طيب، هل استلموا اليات بتاعت الفرقة؟ سؤال بس، بتاعت الفرقة بتاعت الفاشر ده، هل الياته بتاعت القوات الشعب المسلح، هل دعم استلموا؟ ما استلموا، ما استلم الاليات. مشي وين الاليات بتاعت الفاشر ده؟ مشت وين؟ موجود الان اليات مكدسه والجنود مكدس، يعني زادت من زمان ذاته، بقى افضل 100% من زمان. هسه بقوا اخويا، اقسم بالله زمان ما قادرين ياكلوا، زمان ما قادرين يشربوا، ما قادرين يتعالجوا. الليلة انت شايفهم القيادين الكان دام بقول لهم جخمتم، هسه الليلة الان ده هم الموجودين وين؟ في بورسودان، صح؟ مشوا وين؟ طيب، عشان انا اجي اربط لكم مال بتاع بابونوسا عشان نوديكم هناك. نفس الشغلانيه اتنقلت في بابونوسا، نفس الامر ونفس الخطط ونفس القياديين ونفس الاعلاميين اللوزات اتنقلت الى بابونوسا. طيب، نحن كده كقوات شعب المسلح، ويصل للقيادات بتاعت القوات شعب المسلح، وهم الاذكياء مني انا والمانين مني انا. انا دائما الجيش، لكن ما ادعم الجيش بالطلس، ما ندعمك بالكذب. يتري لي جندي واحد في داخل السودان يكون عز وراسه مرفوع لفوق، انا ده زولي انا. والقوات شعب المسلح دي غصبا عن اي زول موجود في السودان، ما في دولة بتبني خالية من القوات شعب المسلح، ما في. مثبت البلد هو القوات شعب المسلح في اي مكان. دق راسك في الحيطة وتعني. يعني يوم نتكلم في الجيش انا ما وطني، لكن يوم نتكلم في ميليشيا الدعم، الله يا إس، وعلي بالحلال حرام، وعلي بالطلاق، وانت انت انت الوطن وانت إس. ده كلام فارغ ساكت يا زول. انت لازم يوم انا اجي اتكلم في الجيش انت اقبلني، انا لما اجي اتكلم في المشتركة انت اقبلني. انا ليه برسل رسائل للقياديين؟ القياديين الموجودين في الدولة بيعلموا اكثر مني انا، والله بيعرفوا وقادرين الحاصل في البابونوسة. الدعم لما نقل قواته في بابونوسة عمل شنو؟ هل قوات شعب المسلح؟